السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الناس يطمح أن يصل إلى مرحلة أنه لا يذنب أبدا، وهذه المرحلة لن يصل إليها أحد بعد النبي صلى الله عليه وسلم، لأن العصمة انتهت بموت النبي. النبي ماذا يقول؟ يقول في الحديث: إن المؤمن خلق مفتنا توابا نسيا. قال في أول حديث: ما من مؤمن إلا وله ذنب يعتاده الفينة بعد الفينة. إن المؤمن خلق مفتنا توابا نسيا، إذا ذكر ذكر. مفتنا يعني يفتنه الله، يمتحنه بالذنوب. توابا إذا أذنب يرجع إلى التوبة. نسيا أي أنه ينسى أنه تاب ثم يعود إلى الذنب مرة أخرى، وهكذا. لا يمكن أن ينفك الإنسان عن الذنوب، لكن يا إخوة من علامات الرجل الصالح هو الذي يعتاد على التوبة كلما وقع. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن إلا وله ذنب يعاوده الفينة بعد الفينة. إن المؤمن خلق مفتنا توابا نسيا، إذا ذكر ذكر.